www.attableek.com, the reviver of Iman. أكبر نعمة الدين قال العلماء إن كانت هناك نعمة فوق هذه النعمة أي الدين وجهد الدين لبعث الله الأنبياء، ولكن ما بعث الله نبيا ولم يرسل رسولا عليه الصلاة والسلام إلا بعث الله بالدين وجهد الدين. أخواتي في الله وإخوتي، ما هو الدين؟ الدين هو الطريق الذي اختار الله لعباده وآمائه وبلغه بطريق أنبيائه إلى عباده وآمائه، هذا هو الدين. وهذا من المعقول أي واحد يصنع الشيء، مثلا السيارات والماكينات المختلفة، هو الذي يبين له الشيء الفلاني مع هذا الشيء الفلاني وهذا الشيء الفلاني مع هذا الشيء الفلاني، إذا استخدموها وإذا استعملتموها فتستفيدون من هذه الماكينة. الله خالقنا، هو مالكنا، هو رازقنا، هو الذي أوجدنا من العدم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. فما من عبد ولا أمة إلا فيها قوتان، إلا فيها مادتان، مادة الخير ومادة الشر، كما أن الحلقوم فيها مكان الهواء ومكان الطعام. هكذا ما من عبد ولا أمة إلا في قلبها مادة الخير ومادة الشر. وهذا من المعلوم لأن عبد كانت أو مرأة، كل واحد يتبع قلبه، ما تركز في قلبه يعطي له نفسه، ماله، صلاحيته. لا سمح الله ولا قدر الله إن تركز في عمق القلب معصية الله، حب الدنيا، عقيدة غير صالحة غير صحيحة فاسدة، وهكذا الدنيا. فالعبد كانت المرأة تعطي نفسها ومالها وصلاحيتها لها. والآن نحن في قيد الحياة على مستوى العالم، كم من بنات حواء وكم من أبناء آدم. كل ما نسمع عن الفحشات وعن المنكرات وعما لا يرضى الله عنها من يصنعها؟ وبوجود من ناس يعطون أنفسهم وأوقاتهم وأموالهم وصلاحيتهم. أخواتي في الله وإخوتي، إن لله من مننه سبحانه وتعالى، كما قال الله لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم، خصص المؤمنين والمؤمنات ببعثة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وأنتم تعرفنا قبل بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم ما كان على وجه الأرض شرقا غربا شمالا جنوبا عربا عجبا، ما كان هناك موحدا واحدا. كانوا يعتقدون اعتقاد فاسد بما سوى الله، حتى سميت الأيام أيام الجاهلية. وحسب عقيدتنا بعدما رفع الله سبحانه وتعالى عيسى ابن مريم عليهم الصلاة والتسليمات إلى السماء وهو حي، ما كان نبي ولا مرسل على وجه الأرض
लिअन्न अल-अंबिया व रुसुल अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीमात हुमुल लज़ीना कानू यअरिफून अल-उमम अला अल्लाह अल-वाहिद अल-अहद अला अल-अमाल व अला अल-आखिरह अय्यु अमलिन यनफउकुम व अय्युहु यदुर्रुकुम। फमा कान नबिय्यन मगर बशरियतुल आम्मा रिजालन व निसाअन कानू आइशून अला हवाहुम अला शहवातिहिम अला मा तश्तही अनफुसुहुम व नुफूसुहुम अम्वालुहुम व मा इंदहुम मिन अल-गाली वल-रखीस कुल्लुहा लिमा सिवा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला मन्नन बिखल्क़िही व रहमतन अलैहि बअथ नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बअथहु रहमतन लिल आलमीन व बअथहु बशीरन व नज़ीरा व बिल-हक़्क़ि अंज़लनाहु व बिल-हक़्क़ि नज़ल वमा अर्सलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। सुम्मा अल्लाहु सुब्हानहु व तआला कल्लफ़हु बितकलीफ़ैन या अय्युहन नबी इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़निहि व सिराजम मुनीरा। ऐ तकुन दाइयन इलल्लाह तकुन बिवासिततिक व बिदअवतिक कुल्लल इबाद व कुल्ल अमाइल्लाह मुतवज्जिहीन इलल्लाह मुतअल्लिक़ीन बिल्लाह व मुर्तबितीन बिल्लाहिल वाहिदिल अहदिस समद मुमिनीन व मुमिनात बिही हक़्क़न व सिराजम मुनीरा। लिअन्न अल्लाह सुब्हानहु व तआला हिकमतुहु बालिग़ा अन्न अल-अंबिया व रुसुल अलैहिमुस्सलातु वत्तस्लीमात अस्साबिक़ून अअमालुहुम तवीला व मैदान जुहदिहिम व उममुहुम क़लीला। अम्मा नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल्लमहुल्लाह व अमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा व अंज़िर अशीरतकल अक़रबीन लितुन्ज़िर बिही क़ौमन मा उन्ज़िर आबाहुम व मा अर्सलनाका इल्ला काफ़्फ़तन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा। रसूलुल्लाह सुम्मा हयातुहु शरीफ़ा क़सीरा बुइथ अला रअस 40 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुम्मा من أول يوم بدأ أن يؤدي مسؤوليته أهل مكة زادها الله شرفا لم يتركوه حتى الأهل والأقرباء والأسرة كلهم خالفوه ولم يخالفوه فقط عادوه شتموه فعلوا به ما فعلوا ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان على انشراح تام بما أتى به من عند ربه إن هذا صراطي مستقيما। وكذلك لا تنسون أتته بنت فاطمة رضي الله تعالى عنها ووجدته على الحصير وأثره على جسمه الشريف بكت ودمعت عيناه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تبكي يا أمي إن أباك جاء بدين لا يبقى بيت وبر ولا مدد إلا أدخله الله فيه بعز عزيز وذل. ونعم كان يؤدي مسؤوليته وكان يؤذى. ثم كان عليه بأن يهيئ مجموعة قبل وفاته يهيئ مجموعة من الرجال والنساء أن يكونوا مسبوغين كاملين بصبغ النبوة من الرأس إلى الرجل طعاما شرابا لباسا بيت ليلا نهارا عطاء أخذا في حركاتهم وسكناتهم ما يخطو خطوة ولا يتحرك حركة إلا في ضوء أسوة نبيهم صلى الله عليه وسلم. ولذا الله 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 ها ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير أمتي قرني. فالعلماء قالوا ما هي أسباب خيرهم؟
أما هذه الأسباب كلات كبيرة واسعة شامخة والأموال طائلة واللباس هذه ما كانت عندهم. فقال العلماء نعم، من الأسباب الأساسية ما من عبد ولا أمة كانت تشهد بشهادتين إلا كان لها وله الدرس الأساسي. يا عبد الله، يا أمة الله، بعد ما شهدت شهادتين نفسك، مالك، صلاحيتك ليست هي ملكك، كلها أمانة عندك من عند ربك، فلا تستحق أن تتصرف في الثلاثة هذه أو في أحدها على هواك، إنما التصرف في الأوقات، في الأموال، في الصلاحية أمامك أسوة نبيك صلى الله عليه وسلم. فما من عبد ولا أمة أيام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا نعم هم كانوا بشر مثلنا، كانوا يأكلون يشربون يتزوجون، عندهم أولاد وعندهم حاجات بشرية كلها، ولكن سبحان الله ما يخطو خطوة ولا يتحرك حركة إلا يتأكدون ويتحققون ما هو أمر الله الذي يتوجه الآن إليه وكيف أمتثله على طريقة النبي عليه السلام. فكانت الأمة كلها معمورة منورة بأوامر الله سبحانه وباتباع النبي صلى الله عليه وسلم. فبسبب طاعة الله والرسول كانوا مأمونين، الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الأمة فقراءهم وأغنياءهم رجالهم نساءهم مأمونين محفوظين مؤيدين، كما أيام أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أتت زعينة فتى حسينة مشيا على الأقدام من اليمن، من صنعاء اليمن إلى المدينة المنورة صلى الله عليه وسلم. سألها: ها يا بنت، كيف وجدت الطريق؟ قالت: يا أمير المؤمنين، ما قابلتني امرأة إلا كأنها أخت شقيقة من أبي وأم، معاملاتهن معي كأنهن أخوات. أما من مر من الرجال كما أن الأخ الشقيق لا ينظر بنظر خبيث إلى أخته الشقيقة، هكذا ما رأى أحد. فقال أمير المؤمنين رضي الله تعالى عنه: نعم يا بنت، ذاك شأن الإيمان، ذاك شأن الإيمان. كنا في الدراسة في بداية السنين، فكان يريد الأستاذ أن يفهمنا أن كلمة مع تستعمل مكان واو، مكانه واو، أي جاء البرد والجبات، أي جاء البرد مع الجبات. وهكذا جاء الإيمان ومعه عفاف، طاعة، عقيدة الصحيحة والأعمال الصالحة، أمن وأمان، حتى كل واحد كان نفسه ماله عرضه وما عنده من الغالب والرخيص كله مأمون، وهم مهتدون. أخواتي في الله، كانت الأمة بكاملها مع اختلاف الطبقات والقبائل والأشكال والطبائع ما من فرد لا رجل ولا امرأة إلا كانت تشعر بمسؤوليتها. ولذا الشيخ محمد الجاس رحمة الله عليه كان يقول: إن حركتنا هذه خروج النساء 3 أيام و10 أيام و40 وشهرين وإلى بلاد أخرى
وهكذا رجال بعد أشهر أعمال مقامية وكذا كله كان يقول هو فقط لإيقاظ الشعور بالمسؤولية. من نحن؟ أين نحن؟ لماذا نحن؟ لأن الشعور هي الحياة. الشعور هو الحياة. مثلا الملا ما تشتغل ما تتحرك، فالدكتور يبحث بالإبرة، تشعر بشيء؟ لا يا دكتور. تشعر بشيء؟ لا يا دكتور. مقدار الشعر بس يا دكتور. قال هذا ما قبل ميت. عدم الشعور ميت، موت. عدم شعور الأمة المحمدية بمسؤوليتها موتها، وشعورها بمسؤوليتها حياتها. وكان الشيخ رحمه الله الشيخ يوسف كان يقول نعم الحي يمشي والميت يمشي، ولكن حي يمشي على رجليه والميت يمشي على أكتاف 4، على كتف الحكومة، على كتف الأموال، على كتف الأموال والدنيا ومتاعها. ولذا الشيخ محمد يوسف رحمة الله عليه في بعض الأوقات كان يتأوه وكان يقول كلما قامت المرأة أو الرجل إلى جهة بوجهها ترى ولو كانت إبرة، ترى إبرة هذه الوجهة، وإن كان الجبل على ظهرها لا ترى. كان يقول ما دامت الأمة المحمدية رجالا ونساء شبابا فتاة عواما خواسا متوجهين بقلوبهم إلى التعليمات القرآنية، إلى التعليمات النبوية، كانت تجد حل مشاكلها ما تتعلق بدنياهم وبآخرتهم فيما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن مع الأسف الشديد من يوم قامت الأمة رجالا ونساء بظهورها إلى التعليمات إيمانية قرآنية إسلامية نبوية، فلا تجد حل مشاكلها فيما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. ولله أخواتي في الله وإخوتي، إن هذا العمل وهذا الخروج في الحقيقة لإيقاظ الشعور. نعم، كما أنه صلى الله عليه وسلم حينما عادوه أهل مكة ولم يتركوه ليؤدي مسؤوليته، وكان مكلف. وقال الله سبحانه وتعالى وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وعلى هذا الأساس هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. وسبحان الله أنصار المدينة آووه نسلوه، والله سبحانه وتعالى على أيدي الأنصار نشر الدين في العالم. فرسول الله صلى الله عليه وسلم هاجر شعورا بمسؤوليته، ثم كون بيئة إيمانية دينية إسلامية على مستوى المدينة المنورة صلى الله على صاحبها. ما من حارة ولا من زقة ولا من بيت ولا من فرد، رجلا كانت امرأة صبيا أو شيخا، إلا كلمتهم المشتركة إني مؤمن مهاجر مجاهد. نعم، أنا أم للأولاد، أنا خالة لأولاد أختي، وأنا زوج لزوجتي، هذه كلها ثانوية. قبل كل شيء إني مؤمن، فلا يتحمل ولا أن يجرح الإيمان أو ينتقص الإيمان. إني مؤمن. وبما تغذى الإيمان هي حلقات التعليم
وأوامر الله فبأي قيمة كانت. إني مؤمن والإيمان يقتضي أن يهاجر المؤمن جميع المحرمات، كما إن الصحابي رضي الله تعالى سأل الرسول صلى الله عليه وسلم أريد أن أكون أعبد الناس، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق المحارم تكن أعبد الناس. الله أكبر. أخواتي في الله وإخوتي، كلنا على علم بأن الله سبحانه وتعالى بدأ بسلسلة البشر بأبينا آدم على نبينا عليه الصلاة والسلام وأمنا حواء عليه السلام، فرجال ونساء. ونرى حتى البيت إن كان البيت شامخ، إن كانت النساء فيها فقط غير معمول، إن كان الرجال غير، وهكذا إن كان الرجل والمرأة، ولكن لم تكن هناك أولاد. فأخواتي في الله إخوتي، كما إن عمارة البيت بهذه الثلاث رسول الله صلى الله عليه وسلم بدأ بجهده بهؤلاء الثلاثة. من الرجال أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، ومن النساء خديجة الكبرى رضي الله تعالى عنها، ومن أبناء علي بن أبي طالب رضي الله عنه. أخواتي في الله وإخوتي، الله سبحانه وتعالى جعل في كل عبد وأمة مادة الجهد، وجهد الإنسان وسعي الإنسان له قيمة عند الله، ولكن الاختيار عليه. إن اختار لجهده جهد النبوة وجهد الأنبياء وجهد خاتم الأنبياء عليهم الصلاة والتسليمات، فبه تكون النتيجة على خير، لا سمح الله ولا قدر الله. إن اختار الرجل أو المرأة ميدان جهدها هواها شهواتها والدنيا ومتاعها، فتكون النتيجة. ولكن أخواتي في الله وإخوتي، الأساس هي الآخرة، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال قدم عبد حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أبلاه، عن شبابه، عن عمره فيما أفناه، عن شبابه فيما أبلاه، عن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق، وعن علمه ماذا عمل بما علم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ورسول الله صلى الله عليه وسلم كلما كان يفق من نومه كلمة تجري على لسانه الشريف: اللهم أنت الحق، وعدك حق، لقاؤك حق، والجنة حق، والنار حق، والنبيون حق، ومحمد رسول الله حق، والساعة حق. إني أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك بأنك لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. أخواتي في الله، الله سبحانه وتعالى من على البشرية وعلى المؤمنين خاصة ببعثة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. حينما هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة صلى الله على صاحبها، كان هناك أسرتين، الأوس والخزرج، وبينهما القتل والغارة من 120 سنة، وما كانوا يجدون حل مشكلتهم. كم من شباب وكم من فتاة وكم من دماء وكم من أموال، وما كانوا يجدون حل المشكلة. أتاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وللصلح فيما بينهم لم يوزع قطعات الأراضي،
خذوا هذه أنتم وخذوا هذه أنتم ولا تحاربوا ولا تقاتلوا، ولم يوزع فيهم الأموال ولا الأشياء، إنما وجههم إلى التوحيد الخالص. من أصلح ما بينه وبين الله، من أصلح ما بينه وبين الله أصلح الله ما بينه وبين خلقه. فوجههم كلهم إلى أن يصلح ما بينه وبين الله، ولا يصلح الحال ما بين العبد والأمة وأمته ما بين الله وبينها إلا بالتوحيد الخالص بالعقيدة. ولذا قال أبا سفيان الثوري، قال سفيان الثوري رحمه الله: إن كانت الأرض نحاسا والسماء حديدا ما أمطر السماء قطرة ولم تنبت الأرض حبة، وقضيت على أسباب المعاش كلها، فإن خطر على بالي الآن من أين الرزق؟ قال: ذاك كفر ليس إيمان، لأن الله الذي أمرت به ربك لا يحتاج لا إلى السماء ولا إلى الأرض ولا قادر مطلق يفعل ما يريد. ولذا قال: من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، من أتاني ماشيا أتيته هرولا. فأخواتي في الله، وجههم إلى هذين الشيئين: أولا من أصلح ما بينه وبين الله، والثاني الفضائل بعلم الفضائل. من خرج من بيته إلى المسجد فعلى كل خطوة وأن تكون الصفوف وحلقات التعليم بالقرآن، حتى الأوسي في حلقة التعليم ويعلم الخزرجي الذين ما كانوا يحبون أن يرى وجه بعضهم، ولكن هذه: واذكروا نعمة الله عليكم، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم. وإذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما لي أراكم وأنتم تتقحمون في النار بأوقاتكم بأموالكم باستخدام صلاحيتكم بلياليكم بنهاركم بشبابكم بفتاتكم وبما عندكم من الغالي والرخيص، تتقحمون في النار وإني آخذ بحجزكم. رسول الله صلى الله عليه وسلم كون بيئة كاملة في المدينة المنورة ووجههم: سيضربون الناس أكباد إبلهم، سيضربون الناس أكباد إبلهم فاستوصوا بهم خيرا. فالمدينة فالدين انتشر من المدينة، وأساس الدين كله على المعاشرة. ولذا قال العلماء: المعاشرة على قسمين: معاشرة دينية نبوية إسلامية، ومعاشرة غير إسلامية غير نبوية. معاشرة الإسلام أساسها الحياة والبساطة، والمعاشرة غير دينية عدم الحياة، العريانية والإسراف، إسراف في الأوقات، إسراف في الأموال، إسراف في استخدام الصلاحية. ولذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. إن كانت وجهة القلوب إلى الله وإلى الرسول وإلى الآخرة فما عند البنت وما عند الابن
इल्ला युअतूना मिन अनफुसिहिम व अमवालिहिम फी सबील इहयाइ दीनिल्लाह व अन तकूना कलिमतुल्लाहि अल-उल्या वन्निसा सुब्हानल्लाह कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद-दुनिया कुल्लुहा मता' الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة تعين الرجل على دينه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فالمرأة في الحقيقة فيها استعداد عجيب. والله ماني أنسى مرة كنت في بومباي ماشي مع صاحبي إذ كان جاء من أمام شعب جميل ما شاء الله. فصاحبي قال شيخ انظر إلى هذا الشاب. قال لماذا؟ قال انظر بس أنا أقول لك. هو مرة ونحن مررنا. قال هل تعرف بنت هذا ابن من؟ دبو رجع من 4 أشهر خارج في سبيل الله. ولكن أمه كم من شباب فتاة فصلت حياتهم أقصى فساد بسببها. مرة كانت هي في التقريب الوليمة وهي بسبب القرابة هي أيضا كانت هناك في التقريب. وأخواتنا القائمات بهذا الجهد هن كذلك كانت لهن قرابة. والنساء مسكنات الناس يعبون إذا أردت أن تذيع الإذاعة فلا تقل لأحد إلا المرأة إن شاء الله في هكذا يقولون. نعم في ثواني. لا وأنا أقول لا هذا هو فيهم. إن أعطيتهم كلام الله كلام الرسول الجنة الآخرة فضائل الأعمال حقوق الزوج حقوق الزوجة حقوق الأولاد حقوق الأقرباء حقوق الجيران فهي تضيع أسرع من الإذاعات. على كل أخواتنا هذه الداعيات قروة لأن في دعوتنا هذه أخواتنا وإخوتنا كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بشرا ولا تنفرا يسرا ولا تعسرا باليسر. أسلوب الدعوة باللطف واللين والحكمة. على كل منهن جلست بجنبها وبدأت تتكلم. نعم أنت جيران. وعائشة رضي الله تعالى تقول إن للجيران حقوق حتى كان الرسول صلى الله عليه وسلم يخبرنا فخفنا عسى أنه يجعل وارث الجار فأنت في جوارنا ونحن نعرف لك علينا حق. هذا البيت الفلاني كل أسبوع يوم الأحد يجتمعنا أخواتنا مسلمات وأنت تذهب هنا كم من البرنامجات رجاء نبغاك هل أحد هذا تشاركنا. أخواتي في الله وإخوتي إن كان الكلام من القلب على القلب رأسا. ولذا الشيخ محمد إنعام الحسن رحمه الله كان يقول ما من عبد ولا أمة إلا عندها قوتان قوة الفكر وقوة العمل. كل من يتقارب فكر الرجل أو المرأة بفكر النبوة يتبع عمله حسب عمل النبوة. على كل هي أتت حلقة التعليم الأسبوعية في بيت وكانت هناك تقرأ الأحاديث والآيات هذه ما تتعلق بالفضائل بالوعد والوعيد. من فاتت الصلاة ومن فاتت الصلاة ولم تصلي كم لها عذاب. كانت روايات. أخواتي في الله وإخوتي إن في الصدور قلوب
अला इन्न फिल जसद मुद्गा इदा सलहत सलहल जसद कुल्लु इन सलहल जसद इन सलहल क़ल्ब सलहत अल-इनान उज़ुनान लिसान अअबा जवारिह हरकात सकरात कुल्ल अशिया व इन फसद अल-क़ल्ब फसद रजुलन कान वलैस अल-फसाद फ़क़त लहुम इन फसदत अल-उम्मा बनातुहा अख़वातुहा शबाबुहा फतातुहा फसद अल-आलम व इन सलहत सलह अल-आलम वलिदा हिनमा कवन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादी बिया व माशरा ईमानिया फिल मदीना हत्ता इद लौ जाअ रजुल अदु अल्लाह व रसूल वलाकिन बिमुआशरतिही मा अहलिल मदीना फी अस्वाक़िहिम फी मुआमलातिहिम इंद रुजूइही कानत तजरी अला लिसानिही या लैत लना मिस्ल मा ऊतिया अस्हाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक़ीदतन खुलुक़न मुआशरतन हयाअन अख़वाती फिल्लाह व इख़वती इन हाज़ा अल-अमल बिअन तऊद अल-उम्मतु इला मा कानत कमा मर्रा सुइल शेख मोहम्मद इलियास रहमतुल्लाहि अलैहि माज़ा तक़सिद उख़रुजू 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 कुल रिजाल तुज्जार अग़निया फ़ुक़रा रिजाल निसा कुल्लुहुम यख़रुजू क़ाल वल्लाहि मा उरीदु मिनल हुकूमा मा उरीदुल हुकूमा वला मनसब मिनहा वलल अमवाल अत्ताइला इन्नमा उरीद अन तऊद अल-उम्मतु बिकामिलिहा इला मा कानत इंद वफ़ातिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़कानत अल-उम्मा मा मिन फ़र्दिन इल्ला आलिमन बिदीनिही अल्लज़ी यतअल्लक़ बिही इन कानत अल-मरअा इन कानत अल-फ़ता कान आलिमन बिदीनिही व मुतमस्सिकन बिही व दाइयन इलैहि व अख़वाती फिल्लाह फिल हदीस सहीह फी मिशकात अल-मसाबिह मता तंशअ अल-बिदआत वल खुराफात व खिलाफ सुन्नह कुल्लमा मातत सुन्नत अमलिन इल्ला अख़ज़ मकानहा अल-बिदअह अख़वाती फिल्लाह व इख़वती मा दामत अल-उम्मतुल मुहम्मदिय्यतु सल्लल्लाहु अला साहिबिहा रिजालन व निसान कानत दुआतन इलल्लाहि व इलर रसूल फन्नास कानू यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा मअल असफ़ अश-शदीद मा बक़ियत अद-दअवत फ़िल उम्मा फलब्बत अला दअवतिल अग़यार व अला दअवतिल अअदा लिबासन सूरतन अक्लन ज़िवाजन कसबन इन्फ़ाक़न ज़ाहिरन बातिनन सफ़रन हदरन लैलन नहारन लब्बत बिजुहदिना हाज़ा बिख़ुरूज रिजाल 14 अशहुर 40 यौम व बिक़ियामिहिम बिख़म्सति अअमाल फ़ी मसाजिदिहिम व बिहलक़ात अत-तालीम फ़िल बुयूत व तालीमात व तरबियत अल-औलाद वल इह्तिमाम बिस्सलवात व तिलावत अल-क़ुरआन असा अन तऊद अल-उम्मतु बिकामिलिहा इला मा कानत व मा ज़ालिका अला अल्लाहि बिअज़ीज़ वलिज़ा अख़वाती फिल्लाह वल्लाहि मानी अंसा यौमन कुन्तु फ़ी अमेरिका व बय्यन्तु फ़ी निसा सानी यौम अख़ज़ूनी क़ुल्तु हाज़ा बैत अना अल-बारिह बय्यन्त قال لا هذا بيت آخر قلت لا هذا قرآن وهذه فضائل الأعمال وهذه الكتب قال لا نحن 6 أخوة كلنا في سيرة واحد ثم قال شيء عجيب منطقتنا هذه حساسة ما يترك الواحد إلا بالبطاقة زوجتي لها صديقة وهي على مسافة ما تستطيع هي تأتي يوميا وسبحان الله تليفون حق الداخلي مجانا عندنا تليفون كل يوم هي وهذه زوجتي
هي ترفع السماعة وهذه ترفع هنا، تتلو القرآن ساعة زمان، هذه تتلو وهنا. في أمريكا بالتليفون أحياء القرآن، أحياء. فكما كنت أقول إن هذا الشاب أمه كانت حياتها مرة ولكن بحلقة التعليم الأسبوعية حتى هي تابت توبة، والأسبوع الثاني لما كانت تشكيل 4 أشهر فهي أول واحد هي قالت أنا أرسل. قال هذا الشاب الآن دوب رجع بعد 4 أشهر. النساء فيهن استعداد عجيبة، وعدد النساء على مستوى العالم ضعفين، إن الخير بهن ضعفين والعكس فالعكس. فجهدنا هذا واهتمامنا بهذه الأعمال عسى الله يفتح لنا أبواب. وأخواتي في الله ما ننسى، الله أكبر، 4 شباب من الكويت كانوا يدرسون في تاشقند، جامعة تاشقند جنب بخارى تاشقند سنوات. أيام العطلة خرجوا للنزهة، شم الهواء، لما أنتم عندكم نقنقة ولقلقة فرأتهم مرأة، أتتهم، هي ما كانت رأت في حياتها مسلم بوجوههم ولباسهم، هي سألت هل أنتم مسلمون؟ قال نعم يا ماما نحن مسلمون. فرحت فرح شديد، أخذتهم معها وكان لها مزرعة فيها بيت، وجمعت الفواكه وأشياء وأكرمتهم. عندما أرادوا أن يغادروا هي سألتهم هل ترجعون مرة أخرى؟ ثم قالوا نحن شباب طلاب، إن كانت بك حاجة نحن للخدمة. قالت الأمنيات من ناحية اللباس والحلي والأدوات والنزهة وشم الهواء كلها انتهت إلا أمنية واحدة، أن يريني ربي بعيني هاتين المصحف قبل أن أموت. هم تأثروا، يا الله هذا تاشقند بخارى خدم القرآن والأحاديث سنين قرون، والآن مرة أخرى هم جاءوا نسخة من المصحف، ولما رأت بكت بكاء طارت على رأسها على عينيها على صدرها. هذا كلام الله، هذا كلام. على كل بعد عيد عند المغادرة قالت اسمعوني، خلال هذه 80 سنة حيث كانت الشيوعية هناك أسرتنا من الوالد ومن الوالدة جد علماء مفسرون فقهاء مفتيون، ولكن بعد هذه الأحوال الشديدة وصلنا إلى أن حرمنا حتى من النظر إلى القرآن. أوصيكم هي قالت أوصيكم يا الكويت لا تغتروا بأنكم دولة إسلامية عندكم مش. الله غني عن العالمين، الله غني عن العالمين، كما قال الله سبحانه وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كان. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة. والمرأة هذه هناك في المغرب يحيى القرآن بالتليفون بطريق النساء ببركة هذا الجهد المبارك. ومكان
كيف كان خدمة القرآن والأحاديث النبوية ولكن ولذا أخواتي وإخوتي، نعم الله سبحانه وتعالى أعطانا النعم، والله سبحانه وتعالى يقول ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. فنشكر الله ونشكر كما يوما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من غرفته الشريفة فوجد ناس في زاوية المسجد، ماذا تعملون؟ قالوا نحمد الله ونشكره على نعمة الإسلام، قال على سابغ نعمة الإسلام. ولذا قال العلماء من خصوصيات الإسلام من يوم تستقر النطفة في رحم الأم إلى أن يحشر يوم القيامة ما يخطو خطوة إلا له فيها دلالة من عند الله وعند رسول الله صلى الله عليه وسلم. بس نعم، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلكم خطاؤون، كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابون. أخواتي في الله وإخوتي، نفوسنا أوقاتنا أموالنا صلاحتنا كانت عندنا أمانة، كم بها نصرنا الدين وكم بها تركزت أسس العقيدة الصحيحة في القلوب وتعليمات القرآن، وكم بها سقيت جزر أعداء الله والرسول لباسا حياة طعاما. فوفقنا الله إياكم أن نتوب إليه توبة نصوح ونشعر نعم أي علاقة ثانويا إما أنا مؤمن فما يقتضي مني الإيمان. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه فها أنا ضيف عندكم فاكرموني ولا أريد طعاما ولا لباسا ولا فلوسا إنما أريد إكرامي من لم تخرج حتى لثلاثة أيام أو من التي ليست عندها حلقة تعليم في بيتها يوميا، هذا إكرامي. فأخواتي في الله تهتموا تسجلوا أسماءكم ومن مضت عليها مرتين ثلاثة أيام ف10 أيام 40 يوم. والله قبل شهرين كنا في بنما، وفي بنما جاءنا أحباب من أمريكا الجنوبية، بيرو هناك دولة بيرو بجنب السجن، قال 2.5 مليون ارتدوا عن الإسلام وكلهم كانوا عرب الذين هاجروا من بعد إسرائيل إلى هذه البلاد لحفاظة إيمانهم، ولكن ما وجدوا البيئة. ولذا جهدنا هذا بحلقات التعليم في البيت واهتمام بالصلوات ال5، تلاوة القرآن وتربية الأولاد الدينية، بها تتكون البيئة. فإن كان لأن البيئة أشد ما يتأثر الرجل أو المرأة من البيئة. من بيئة الحر كل واحد يعرق، ومن بيئة الشتاء كل واحد يتأثر، هكذا من بيئة الإيمان والأعمال الإيمانية. ووفقنا الله وإياكم. الرجال ما أقول لهم لأن البيان كان للنساء، فتشكيلات النساء تشكيل للنساء أو هن يسجلن أسماءكم أنتم الرجال، هن يسجلن أنتم مستعدون؟ بارك الله فيك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا تعلم سرنا وعلانيتنا لا يخفى عليك شيء من أمرنا فاقبل معذرتنا وتعلم حاجتنا فأعطنا سؤلنا وتعلم ما في نفوسنا فاغفر لنا ذنوبنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أن لا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أحيي الدين كله في العالم كله إلى يوم القيامة واستخدمنا وسلالتنا وكل فرد من هذه الأمة إلى يوم القيامة لإعلاء كلمتك ولإحياء دين نبيك صلى الله عليه وسلم نفسا ومالا وصلاحية رجالا ونساء وما ذاك عليك بعزيز ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين चलो भाई बिस्मिल्लाह www.attableek.com, the reviver of